السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كدايرين مع الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيت غنخدم معكم هذا الدرس هذا ديال الهرم. الصراحة كيجي زوين، كيجي زوين في القفطان، في الجلابه. غادي نطبقوا معكم. كنديروا الخيط في البرا، بسم الله، كنثبتوا الخيط. كنضربوا الغرزه الاولى، كنجيو ما بين هاد الغرزه الاولى والغرزه الثانية، ما بيناتهم كنديروا جوج ديال اللويات. كنجيو في هاد العوينة هادي اللي تكونات لينا هنا، كنضربوا دقه في الثوب، كنجيو ما بيناتهم في هاد العوينة كنديروا جوج ديال اللويات. كنجيو هنا في هاد الراس ديال الطريس الاول كنديروا جوج ديال اللويات. كنجيو في هاد العوينة هنا كنديروا حبكة وكنضربوا، كنديروا الخيط الفوق وكنضربوا في هاد العوينة. غادي نضربوا في الثوب وغنديروا الغرزه زيادة، غنضربو هنا وغادي نديرو الخيط من التحت يدور لتحت، وغادي نديرو غرزه. كنضربو في الغرزه الثانية وكنضربو في الغرزه الثالثة. كنرجعو في هاد الغرزه، كنديرو الخيط من الفوق وكنرجعو فيها، كنديرو الغرزه الثانية والثالثة، يعني كنعاودو نرجعو فيهم. دابا غادي نديرو دقه في الثوب وغنديرو غرزه الزيادة، ضروري من غرزه الزيادة. كنديرو الخيط من التحت وكنديرو هنا غرزه، كنضربو في الغرزه الثانية والغرزه الثالثة. دابا تكونوا لينا 4 ديال الغرز. حنا هذا الدرس هذا غادي نديرو 5، تقدروا ديروا 6، تقدروا ديروا 4، المهم كل واحد وقداش كيبغي. كنرجعوا في هاد 4 الغرز، كنتمنى يكون واضح لكم. كنضربوا دقه في الثوب، كنزيدو غرزه الزيادة، كنرجعوا في هاد 5 الغرز. ها هي 1 2 3 4 ها 5. كنحصلوا على هاد المثلث. غادي نرجعوا فيهم، نديروا خيط من الفوق، نضربوا في الغرزه الاولى، نضربوا في الثانية، وغادي نضربوا في الثوب. صافي دابا كملنا الدرس الاول. غادي نضربوا في الثوب وغنعاودوا نضربوا في الثوب، غنخلو واحد المسافة من بيناتهم. وغنضربو في الثوب عاوتاني، يعني 1 2 3. غنجيو ما بينات هاد الغرزه هادي ونديرو 2 سنينات، 2 دورات عفوا. نعاودو نضربو في الثوب، نجيو ما بيناتهم ونديرو 2 دورات، ونجيو في الراس ديال الضرس الاول ونديرو 2 دورات. كتبقى هاد المسافة هادي ما بين هاد الضرس وهاد الضرس. غندير معكم درس واحد اخر. نديرو غرزه الزيادة، نضربو في الغرزه الاولى، نضربو في الغرزه الثانية. نضربو في الثوب. المسافات ديال الثوب خاصهم يكونوا قد قد. نزيدو الغرزه الزيادة، نضربو الغرزه، نضربو الغرزه الاولى، نضربو الثانية، دابا ولاو عندي هنا 1 2 3 4 ديال الغراز. غادي نرجع فيهم. نتمنى يكون واضح لكم. غادي نرجع ليهم. دابا غنضربو في الثوب، غادي نزيد غرزه ديال الزيادة وغادي نرجع فيهم 1 1 2 3 4 5. غادي نرجع فيهم. 1 2 3 4 5. صافي كملت الدرس ديالي. كنضربو في الثوب، كنعاودو نضربو في الثوب، كنزيدو نضربو في الثوب. هذا هو الدرس ديالنا. دابا غادي ندير معكم السنينات اللي غادي نديرو هنا الفوق. بغيتو ديروهم بلون واحد كديروهم، بغيتو ديروهم بشي لون واحد اخر كديروهم. انا غادي نديرهم غير بلون واحد. غادي نردم هاد الخيط. دابا البنات غادي ندير معكم الطريصات اللي كيكونوا سنينات اللي كيكونوا هنا في الجناب. غادي ناخذ الخيط بنفس اللون، تقدروا نتوما ديروا الصقلي اولا ديروا شي لون واحد اخر اللي بغيتو. كنجيو لهاد الغرزه الاولى هي اللي غادي نثبت فيها الخيط بحال هكا، هي اللي غادي نثبت فيها الخيط. غادي نجيو للغرزه اللي فوق منها هادي، غادي نرد الخيط الفوق وندير غرزه، وغادي نجي ما بيناتهم، ما بين هاد الغرزه اللي درت هنا غادي ندير جوج ديال اللويات وغادي ندير سنينه، نزيرها مزيان وبحال نردها لتحت. وغادي نجي في هاد العوينة اللي تكونات ليا هنا وغادي ندير حبكة فوق من ديك السنينه. غادي نجي للغرزه اللي فوق منها وغادي ندير مباشرة غادي نجي ما بيناتهم، يعني ما بين هاد السنينه وما بين هاد الغرزه، وغادي ندير جوج ديال اللويات ونزيرو ونردو للجهة الاخر، وغادي نجي ما بيناتهم هنا وغادي ندير حبكة فوق من هاد السنينه. مباشرة غادي نجي في هاد العوينة اللي فوق منها وندير غرزه، نجي ما بيناتهم ما بين هاد السنينه وما بين الغرزه اللي درت وندير جوج ديال اللويات. نتمنى يكون واضح لكم. ندير حبكة فوق من هاد السنينه، ندير الخيط لتحت ونجي ما بيناتهم وندير جوج ديال اللويات ونرد لتحت، ديما نزير لتحت جهة السنينات الاخرين، وندير حبكة ونجي فوق كلهم نتبعوهم هكا. هادي غادي نديرها الفوق، هادي هي الخامسة، يعني عندي في هاد الجهة 1 2 3 4 5. ندير حبكة، غادي مباشرة نضرب في هاد العوينة هادي، ما خصنا نفوتو حتى شي عوينه، نضرب في هاد العوينة وندير غرزه ونجي في هاد العوينة ما بيناتهم، يعني ما بين السنينه والغرزه اللي درت غادي ندير جوج ديال اللويات. ندير حبكة نجي في هاد الغرزه نتمنى يكون واضح لكم. ندير هنا ما بين السنينه وما بين الغرزه اللي ضربت غادي ندير جوج ديال اللويات. كنرد الخيط الفوق وكنجي في هاد العوينة اللي تكونت ليا هنا في هاد العوينة اللي تكونت ليا هنا وندير حبكة فوق من هاد السنينه. غادي نضرب في هاد الغرزه وغادي ندير سنينه اخرى. من بيناتهم دابا غادي نحسبوا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. كنضرب في الغرزه الاخرى اللي بقات ليا هنايا، كنضرب فيها باش نثبت بها السنينات ديالنا. من بعد كنجي في هاد الغرزه اللي درت هنا ما بيناتهم، هذه اللي خليت كندير فيها، كنجر مزيان كنثبت. من بعد كنجي للضرس الثاني الهرم ديالنا وكنضرب في هاد الغرزه، هاد الغرزه 1 2 3 4 5، كنضرب في هادي كندير بحال هكا وكنزير جهة الاخر. شفتوا؟ كنجي هنا ما بيناتهم كندير جوج ديال اللويات بحال هكا. كاين اللي كيزدي هاد السنينه مع هاد السنينه باش يبقى الهرم ديالنا مزدي بحال هكا. بالنسبة لي انا ما غاديش نزديهم، نخليهم غير بحال هكا. غنضرب في الغرزه الثانية وغنجي ما بين السنينه الاولى والغرزه اللي ضربت غادي ندير جوج ديال اللويات وغادي نحبك واحد الحبكة فوق من سنينه. ضرب الغرزه الثالثة ما بين سنينه والغرزه اللي ضربت غادي ندير جوج ديال اللويات، ندير حبكة. الغرزه الرابعة، واحد جوج ديال الحبكات، ديما كنزير لتحت باش يجوني قادين. غادي نضرب في هاد الغرزه الخامسة وندير الفوق، نزير الفوق، واحد جوج ونزير الفوق. غادي ندير بحال هاد الشكل. غادي نضرب في هاد الغرزه هادي، ها هي كتكون هنا، ما خاصني نفوت حتى شي غرزه. ها هكا ونجي ما بيناتهم وندير واحد سنينه. نجي الغرزه اللي حداها ما بيناتهم ندير واحد سنينه. ونزير. جينا ما بيناتهم ندير جوج لويات، بقات ليا سنينه وحده. نحسبو 1 2 3 4 5، 1 2 3 4، بقات ليا وحده، 1 2. ندير حبكة، نضرب في الغرزه الاخرى اللي بقات ليا هي هادي. وكان هذا هو الدرس ديالنا، درس الهرم. صراحة كيجي زوين. كنتمنى تكونوا فهمتوني.